السلام عليكم خويا مول الحمامة، مبروك عواشرك. وصراحة بقى فيا الحال اخويا على ديك الحمامة اللي ماتت ليك البارح. ما عندهم الاجر. المهم شوف، خذ لهم شوية ديال الدواء وبقى تشطب لهم ديك البلاصة فين كتربيهم فين كينعسوا. راك بانت لي عندك شوية موسخه داك البلاصة، راه داك العفن اللي تما راه هو اللي كيمرضهم باش كيموتوا. شري لهم البلية وتهلا فيهم شوية بالماكله، ربي غادي يحاسبك الا ما تهليتيش فيهم. حاول تشري لهم شوية ديال الدواء، راه تيكون بداك القميل وداك الشيء راه هو تيقتلهم. تربيهم خصك تهلا فيهم. المهم البركة في راسك، راه بقى فيا الحال بزاف على ديك الحمامة اللي ماتت ليك والله. كنا ليها بريكس. وهادشي اللي غنقول لك اخويا مول الحمامة، نقي لهم شوية، نقي لهم البلاصة ديك الصنادق وداك الشيء، حاول تضرب لهم شي غسله نظفهم مزيان داك الشيء، نقي راه داك الشيء هو اللي تيخليهم يموتوا ليك. يلا طر ليا في راسك. عواشرك مبروكه. مبروكه.